احسن تمر حاليا هي التمر ديال الجزائر. السلام عليكم المتابعين، فيصل مول التخفيضات داخل الوطن خارج الوطن. اليوم 16 شهر 2 2026. اليوم جبت لكم تمر ديال الجزائر. احسن تمر حاليا هي التمر ديال الجزائر. اجي اجي، كنتحدى شي واحد يدير هذا الثمن، كنتحدى شي واحد. كيلو كيلو 42 درهم، اللي بغى في الباكيه 41 درهم. يلا عطية للعالم. هو ديالنا، قربوا قربوا لعند. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم جبنا لكم المليح ديال السلعة. قرب يشوفوا السلعة كي دايرة، قرب ما شاء الله. شوف السلعة كي دايرة، هذه السلعة ديال الجيران ديالنا، ها هي راه متوفرة. وديما كما كنعودوكم qualité وال quantité عند خوكم عمران، ها هي راه متوفرة عندنا، احسن ثمن والجودة. راه ديما ما نهضروش على الجودة، شي حاجة زوينة بزاف. ها هي راه متوفرة. هذا الصندوق كيجي فيه 5 كيلو 6 كيلو وافية، وكاين الصندوق الكبير راه كيجي فيه 9 10 11 كيلو. المهم ها هي راه متوفرة عند خوكم عمران، مرحبا بكم كاملين عندنا. السلام عليكم الاخوان، بخير عليكم هاني. بالنسبة للجزائريه الكيلو ها هي راه جات. الناس اللي تيسولوا عليها تيبغيوها كيلو جوج كيلو، بالنسبة للكيلو ها هي جات. اللهم بارك. اوه لا لا، تبارك الله. كي دايرة. ودايما quantité. quantité هي موجوده. الجزائرية جوج حتى هي. ها هي تبارك الله. شي تبارك حاجة الله. يجي المحل oncle عاشور سلا ولا يتواصل معنا في الخاص، راه تنوصلوا السلعة بالجملة وحتى بالتسقيط. مرحبا بالجميع. لا شوف الصراحة تقال عندهم الجودة. ها انت وتبارك الله. شوف هذا جزائري كيدير 45 درهم داخل عن طريق اسبانيا. اللي بغا ولا شي حاجة مرحبا. اشهار ديال اليوم وغدا.